السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد يا جماعة من قناة محمد تور المصرية وفيديو جديد كالعادة. لحد الآن بعض الناس بتواجه مشاكل الاحتباس البيض. احتباس البيض ده بيكون من أصعب المشاكل اللي بتمر على المبتدئين في تربية طيور الزينة بشكل عام، وهو احتباس البيض. ممكن واحد ما ياخدش باله إن هي الأنثى عندها مثلا احتباس بيض، وممكن في لحظة يلاقيها ماتت. يعني ممكن في لحظة يخش يفتح البيض يقول لك ده أنا لقيت العصفورة بتاعتي ماتت موت مفاجئ. ممكن ما يكونش واخد باله، فانت لا لازم تاخد بالك من طولك. لما تلاقي مثلا انت لسه بادئه تحط بيض وما بتخرجش بره البيضه خالص، حتى لو بتاكل تتاكد ان هي ما يكونش عندها احتباس. بتطلعها في ارضيه القفص وتشوفها قدام منك هي بتمشي كويس ولا لا. انا حضراتكم شايفين النتايه دي، بصوا عندها احتباس بيضه هي ما شاء الله. يعني حتى هي لسه جوه في المخرج، شكل الحجم البيضه ما شاء الله كبير، وده بيكون له عوامل كتير على الانثى. حتى لو هي ما بتتحركش في القفص بشكل كبير، ممكن يكون ده من التغذيه. سواء البيضه اللي هي يعني هي دي بيضه بيضتين او ثلاثه، يعني في الرابعه ما خرجتش، لان حجم البيضه كبير. ده ممكن يكون من التغذيه في الفتره اللي هي بتبيض فيها. حجمها كبير، اتكونت جوه قعدة وقت، ما بتتحركش كتير الانثى داخل البياضه، فعشان كده البيضه ما خرجتش، حجمها ما شاء الله كبير. في طرق كتير، بس دي افضل طريقه اسهل طريقه. بتجيب الودانه ديت، بيبقى زي نظام الخله بتاعت السنان وملفوف على قطن. دي بتكون افضل طريقه اسهل طريقه، وندعه بسيطه من الزيت، وتبدا على فتحه المخرج بتاع الانثى بتاعتك، وتبدا بكل رفق وبكل حنيه كده بالراحه، وتبدا تعوص الفتحه بتاعت المخرج بتاع الانثى كده، زيت بنفس الشكل ده. وتبدا ان انت تدخلها، تبدا توسع او تفتح لايه للانثى تبيض. تمام. ممكن تديها دعة زيت في الميه، او ممكن تديها دعة زيت زيتون في البق. تمام. وبفضل كمان ان انت تاكل في الفتره اللي بتكون الانثى بتبيض فيها الخس والخضروات والخيار. بيسهل كتير جدا في البيض، بيعمل عمليه تسهيل. تمام. للطيور زي ما حضراتكم شايفين، بص البيضه ما شاء الله تحت الريش، البيضه لسه جوه. بص ما شاء الله، شايفين عامله ايه في الانثى، مخليها مش قادره تتحرك خالص. شكلها عامل ازاي، بص الحجم. بتجيب بالفتحه زي دي، بتاع ودانا زي دي كده، موجوده في كل بيت وموجوده في اي صيدليه. بتعوزها زيت وتبدا تحط على فتحه المخرج بتاعه الانثى بتاعتك، وتبدا توسع بنفس الشكل ده كده، بتحطها جوه. بتبدا برفق كده بالراحه، وتبدا تلف كده حوالين الايه فتحه المخرج، وتدخلها كده جوه اهي بنفس الشكل ده اهي. تبدا تلف كده على البيضه كده. تمام. وتعوز جوه زيت، تنزل فضلات زي كده ولا حاجه تمسحها اهي. تبدأ تدخل بكل رفق كده بالراحة على فتحة المخرج كده، زي ما حضراتكم شايفين. نجيب ندعة زيت أكل كده. وممكن في طريقة تانية، بتجيب مية دافية ببخار، وتخلي فتحة المخرج ديت متجهة ناحية البخار فترة مثلا لا تقل مثلا عن 5 دقايق أو 10 دقايق. بخار مية ما تكون مية دافية بخار يعني. بتبدأ إن أنت إيه، تخلي الحتة دي فتحة المخرج ديت على البخار، بتخلي المكان ده لين. لو الأنثى ما اشتغلتش خالص، أو أول بيضة ليها أو تاني بيضة ليها ما اشتغلتش خالص، أفضل أنت تعمل كده. أما الأنثى دي اشتغلت عندي 20 3، ولكن ما شاء الله هي الحجم بس بتاع البيضة كبير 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 فوق ما تتخيلوا، غير البيضة اللي هي كانت بيضاء. يعني لقيت 2 وسط وواحدة كبيرة جدا ما شاء الله في البياضة. فلقيتها يوم 2 3، يعني ما لسه ما حطيتش البيضة الرابعة، فقلت في حاجة بطلعها بره القفص، ما لقيتها مش عاوزة تبيض، لقيتها مش عفوا مش عاوزة تتحرك. فقلت أكيد في حاجة غلط. أبص عليها، ما شاء الله طبعا العض بتاعها متعض زي الرز وأشد. انتهي ما شاء الله. تبدأ التكة كده بعد ما تعوز زيت، تبدأ التكة بالراحة كده. أنا فتحت المخرج أهي، زي ما حضراتكم شايفين كده ما شاء الله البيضة حجمها كبير جدا، زي ما تكون بيضة روز، بيضة كوكتيل. واحدة واحدة كده بالراحة، لأن الحجم لا عارفة، لو الحجم بتاعها معقول ماشي مش يكونش كبير، هتطلع بسهولة. أما الحجم بتاعها كبير خالص، حجم البيضة دي كبير خالص. بعد
بعد كده بنبدأ ان احنا نتك على فتحة المخرج برفق برفق خالص لحد ما تطلع معانا بنفس الشكل ده كده. ما شاء الله بصوا حجمها، حجمها غريب الشكل خالص، شايفين عامل ازاي. طبعا الموضوع صعب غير ما انتم متخيلين او غير ما بيشوفوا في القنوات على اليوتيوب. اهو بصوا، طبعا لو ملاحظين الفتحة، شايفين الفتحة قد ايه بتاعة المخرج، البيضة مش طالعة يعني، البيضة ما شاء الله بصوا حجمها عامل ازاي. الحمد لله تمت العملية بنجاح. نبدأ ان احنا بنحطش ايدينا برضو على المخرج بتاعها، بقطنة زي كده بتكون نضيفة تمام. وبنبدأ ان احنا نديها مضاد حيوي، وهنقول لكم على اسم مضاد حيوي في حلقة تانية ان شاء الله بيكون كويس. بندخل الفتحة بتاعة المخرج بتاعتها كده بالقطنة زي كده زي ما حضراتكم شايفين اهي، ونبدأ نديها حاجات وجبات تكون طرية اهي. دخلنا فتحة المخرج بتاعتها زي ما حضراتكم شايفين كده اهو بكل سهولة. فتحة المخرج بتاعتها دخلت تمام ما شاء الله مفيش اي حاجة، وتكمل عادي برضو اهي. الفتحة بتاع المخرج ما شاء الله تمام دخلت. ادي حجم البيضة، شوف ما شاء الله البيضة، حجم البيضة. طبعا البيضة ما كانتش بالبوز بتاعها يعني، ما كانتش خارجة كده، البيضة كانت مقلوبة وبالسماكة ديت، فعشان كده البيضة كانت محشورة فيها، كانت صعب عليها شوية. البيضة لما بتكون خارجة بالناحية بتاعتها اللي هي المستطيلة، البوز بتاعها رفيع، الناحية الرفيعة ديت، غير لما بتكون طالعة بالناحية